شفنا المعلمة وأدائها مع الأطفال على التجربة رقم 2. نشوف التجربة رقم 3 وهي قريبة من التجربة رقم 2، ولكن بدل ما كنت حاطة أهداف هنا وهخلي الطفل يبذل مجهود وقوة علشان يصيب هدف فوق، لا، السطح اللي فوق المرة دي عبارة عن مجموعة من الفتحات المختلفة الألوان، أحمر، أزرق، أخضر وما إلى ذلك. الصندوق من الخلف فيه فتحة علشان الطفل هيصيب، نرجع للوضع تاني، الطفل هيصيب الكرة عايزاك تمسك الكرة تضربها بالمضرب وتصيب لي الفتحة اللي لونها أحمر، اللي لونها أسود، اللي لونها أزرق، وهكذا. أنا هنا عايزة أعلم الأطفال إيه؟ أنا ما اختلفتش زي ما قلت لك عن التجربة اللي فاتت، أنا ما زلت ماشية عكس الجاذبية الأرضية، ماسكة مضرب، طاقة الوضع من جسمي بتنتقل إلى المضرب، ببذل مجهود، ببذل شغل علشان أحرك الكرة، ولكن أنا هزود معلومة بسيطة إن أنا هعلمه إن فيه اتجاه، إن أنا عايزة أصوب نحو هدف معين. طيب لو أنا مسكت الكرة وجيت عند الخط الأخضر دوت ومسكت الكرة الخفيفة أو الكرة الثقيلة وعايزاك تخلي الكرة دي تروح هناك عند الفتحة السوداء أو عند الفتحة الزرقاء، التصويب نحو هدف، الاتجاه، هل أقدر أتحكم في قوة الحركة، في طاقة الحركة؟ لو بعدت عن المنحدر سهل، لو قربت منه أحسن، أسهل. إيه الأسهل علشان تصيب الكرة دي وكده؟ محتاجة قوة أكبر ولا قوة أقل؟ والكرات هتنزل جوه الصندوق وتقدري تخرجيها من الجهة المقابلة. طريقة تصنيع الصندوق على فكرة دي كرتون متغطي بورق جذاب شكله حلو ومفتوحة من الجهة التانية، ما فيهاش أي مشكلة من أي نوع. الأسطح دي لو عملتيها من الخشب الخفيف هتكون أفضل علشان تعيش معاكي فترة أطول. خلينا نرجع الفكرة. أنا عايزة أعلمه هنا إن قوة الحركة دي ممكن أوجهها وأتحكم فيها، بس أنا ما زلت محتاجة أبذل مجهود أكبر علشان أوجه الكرة وأحركها. الكرة لو خفيفة محتاجة قوة أقل شوية، الكرة لو ثقيلة محتاجة قوة أكبر. لو بعدت عن الهدف صعب، لو بعدت عن المنحدر صعب، لو قربت من المنحدر سهل علشان أصيب الكرة. عايزاك تصيب لي، تعدي الكرة دي من الفتحة الحمراء. لو أنا وقفت عند الخط الأحمر هنا أسهل ولا عند الخط الأزرق ولا عند الخط الأخضر؟ طب لو قربت خالص من المنحدر أسهل ولا أصعب؟ إصابة الهدف الفتحة اللي في الآخر خالص السمراء أسهل ولا الفتحة الأولى الصفراء اللي في الأول أسهل علشان أعدي الكرة داخل الفتحات دي؟ يبقى إذا فكرة التجربة المرة دي أعلمه يوجه القوة، يتحكم فيها ويوجهها. لو أنتوا خدتوا بالكم من البداية خالص علمتوا الأسطح المايلة درجة الميل زيادة عالية، السرعة عالية طالما أنا مع الجاذبية الأرضية، درجة الإمالة عالية وأنا عكس الجاذبية الأرضية صعبة، الحركة صعبة، ثقل الكرة، طاقة الحركة لها مقدار، لها اتجاه، أقدر أتحكم فيها، أقدر أوجهها. كل فكرة بزود معلومة بسيطة جدا للأطفال. ودلوقتي نشوف المعلمة وطريقة صياغة الأسئلة وعملها مع التجربة دي مع الأطفال. عندي فوق بس كده، قولي لي فوق هنا فين؟ لو هنا انا عندي كده فتحات ملونه، وهعمل الكرة برضه احركها من تحت لفوق. هتحركها ولا هتفتحها؟ هتحركها، يبقى الكرة هتتدحرج. لا ده خليكي معايا، الكرة هتتدحرج من تحت لفوق. طب انا اسال سؤال بقى، الكرة لما هتتحرك بتتدحرج من تحت لفوق، هيبقى سهل الحركة بتاعتها ولا صعبة شوية؟ سهلة انها تتحرك من تحت لفوق، هتطلع كده اسهل، ولا ان انا انزلها كده من فوق لتحت اسهل؟ يعني انزلها كده اسهل؟ كده اسهل؟ وهي طالعة كده اسهل؟ تعالي جربي الاول الكرة دي، نزليها لي من فوق لتحت وجربيها مرة طلعها لي
تحركيها لي بقى من تحت اطلع وبعد كده مش هتخش فيه. يا اما تخش في اي زلزاليه تشرب تاني يعني من ورا. اسهل ايه بقى؟ طلع اسهل. ولا مرة هتحطيها هنا ما تنزلش، لكن كده هتطلع. عيشي بقى. يبقى الأسهل إيه؟ أطلعها من تحت لفوق ولا أدخلها من فوق لتحت؟ إزاي بتدخل بتدخل في الفتحة مش الغرب. أنت تستنى لغاية ما أكمل كلامي عشان تفهم أنا عايزة أقول لك إيه؟ أنا هدخل الكورة وعايزاها تدخل في الفتحة الحمراء. تعالى أوريك الفتحة الحمراء فين؟ انت مش بتتكلمش غير اللي بجد. انا عايزه نورها. اتفقنا؟ عرفت هتدخلها من الفتحه؟ هتدخل الكوره بايدك تدخل في الفتحه الحمراء. عشان نعمل كده لازم نهدى ونركز عشان نمشي في الاتجاه الصح. يلا. ماشي عندك خالص هو اللي بيتكلم. جت مظبوطه؟ لا. راحت في انهي اتجاه؟ يبقى انت وانت بترمي الكوره وبتحركها حركتها في الاتجاه الصح ولا الاتجاه الغلط؟ ايوه لازم تتدحرج تمشي في خط. ارسم بايدك كده الخط ونقف. ارسم بنفسك الخط اللي المفروض الكوره تتدحرج فيه عشان توصل. ارسمه لغايه ما توصل للفتحه اللي انت عايزها. وهي هنا تقف. ايوه عرفت الخط اللي انت بقى كنت ماشي فيه الكوره؟ ركز بقى هدوء عشان تطلع الكوره وتدخلها جوه الفتحه الحمراء. لا قريبه بس كانت صح. بهدوء بهدوء. عايزه تخرجها مش عارفه. هي جت لغايه هنا ورجعت ليه؟ هي الحفله لما بتبقى بطيئه ايه اللي بيخلي الحاجات بص كده؟ لما بحث الكوره كده بتنزل تحت ايه؟ عشان بحددها. طب وبعدين ليه؟ بصي عشان ما تحدفش بحاجة. عشان ما تحدفش بحاجه؟ عشان تعالى كده تعالى بصوا كده بايدي. انا هسيب الكوره من ايدي. عايزه اعرف الكوره لو سبتها من ايدي تنزل تحت ولا تطلع؟ تنزل وتطلع. لا تنزل وتطلع شوية عشان يعني هتنزل. ها؟ طب دي تتنطط لكن نزل. طب اديني حاجه ثانيه. اديني العلبه دي علبه ورقيه علبه ورقيه. شوفوا دي بتنط عشان كوره بقى. الكوره نطت. طب انا لو العلبه دي سبتها ايه اللي هيحصل لها؟ تنزل. في اي حاجه ممكن احذفها تطلع لفوق؟ لا غير كوره. علبه. خد في العلبه كده شوفي لو هتحذفها تطلع لفوق ولا تنزل. لا احذفيها بسميكه. تنزل. مش بتطلع. هي انا مش بنط برضه. انا في ايدي حاجه اهي هسيبها اهي. اي حاجه بحذفها بتروح فين غير الكوره؟ ليه تقع؟ عشان مفيش حاجة تحتها. صح عشان مفيش حاجه تحتها. ايه وايه تاني؟ عشان كل الحاجات لما بنحذفها ده كل الحاجات لما بنحذفها بتقع تحت علشان خاطر الارض بتشدها. عشان خاطر ايه؟ الارض بتشدها. عشان كده الكوره هنا صعب قوي ان انا احذفها لو الحذفه بتاعتي مش قويه. هعمل لها ضغط قبل ما بتوصل هنا وتعدي وقعت تاني. ليه؟ لان انا لما حذفتها بايدي الحذفه بتاعت ايدي دي كانت القوه بتاعتها اقل من القوه اللي الارض بتشد بيها الكوره. عرفتوا الحاجات دي بتقع تحت لما بحذفها؟ دي اول مره نعرفها. طيب الحاجات بتقع تحت ليه لما احذفها؟ عشان الارض بتشد. الارض بتشد كل الحاجات. عشان كده الكوره دي لما بنحذفها الكوره عشان تتنط
هنا لو حدفتها مش هتنط، هتنزل على الارض. لكن الحاجات التانية كلها لو انا حدفتها المضرب اهو. ممكن الكرة تقيلة تقيلة قوي الأرض تروح تاني. طيب المضرب اهو هحكيكم مالناش دعوة بالكورة. وعيدة يقص. عرفنا بقى ليه الكورة دلوقتي بتطلع هنا مسافة وما تكملش؟ دي كده بهدوء، مش عايزة نحتفل جامد ببطء. القوة اللي هو حدف بيها دي أقل من القوة اللي بتشد الكورة. دايما الأرض عايزة تشد الحاجات اللي تحت. عرفنا احنا ليه بنقع وحاجات بتقع على الأرض؟ الكورة وقعت. مين اللي عمل الدور؟ أنا تعالوا هنا. في عندك فتحة مش ملونة خالص، عايزة أدخل الكورة فيها. ده دحرجة ولا رمي؟ أنا عايزة أدحرج الكورة. نسينا؟ دحرجة ولا رمي؟ رمي. تعالى. خليك تدور كده عشان تشوف ازاي الفرق ما بين الدحرجة والرمي. احنا قلنا أنا بدحرج الكورة ما برميهاش. شوف الكورة عملت ايه؟ تعالى اقول لك الكورة عملت ايه؟ راحت كده وجت هنا ونزلت تاني. ليه نزلت؟ عشان الأرض مش صح. شفت بقى عرفت ان الحاجات بتنزل، كل الحاجات بتنزل عشان الارض دايما بتشد الحاجات. يلا مرة تانية. لا تعالى جربها مرة تانية، انت عملتها قريبة من الصح. جربها مرة تانية. هنفتحها اللي بترمي. لا دي ما كانتش دحرجة. دي حفظ. دي لا دي دحرجة، بس دحرجة كنت جاوب غلط. اظبطها بقى عشان نعمل اللي بعدها. احنا كنا عايزين فتحة دي، عايزين فتحة اللي وراها. بيقول عشان ايوه عشان هي الارض شدتها. حاول مرة كمان لو ما جاتش جد حاول مش مهم، بس نحاولها بهدوء بقى. لا يعني دي كان فيها رمي مش دحرجة. ركز بهدوء. شفنا في التجربة الثالثة أداءات المعلمة مع الأطفال. نوصل للتجربة رقم 4 أو المستوى أو الفكرة رقم 4. الأدوات اللي قدامي هي نفسها الأثقال المختلفة اللي بستخدمها كأهداف، لكن المرة دي جبت مستوى زي كده فيه 3 مسارات أو 3 فتحات بالشكل ده بحطه قدامي. جبت أنبوب 3 أنواع من 3 مستويات من الأنابيب. أنبوب طويل، أنبوب متوسط الطول، أنبوب قصير. الأنبوب ده أنا شقاه بختارته ناعم من الداخل علشان سهولة الحركة. علقت فيه مشبك علشان هعلقه على مستوى الحركة ده. هنا أنا عايزة أعلم إيه الأطفال إيه؟ أولا أول شيء أنا هخليه يشوف الأدوات ويبدأ يرتب لي الأنابيب دي من الطويل إلى القصير، ويبدأ يشوف ده ويشوف مستويات الحركة بتاعته الأولى والثانية والثالثة، ويوزن الأثقال ده أو يمسكها ويشوف مين التقيل فيها ومين الخفيف. هنا الطفل بقى أكثر وعيا بمستوى الحركة بتاعته أو بطاقة الحركة بتاعته. بقى عارف يعني إيه منحدر، يعني إيه مائل، يعني ايه سطح مائل، يعني ايه طاقة حركة، يعني ايه دحرجة. عارف حاجات كتير من التجربة الأولى والثانية والثالثة. هنا عايزة أعلمه معلومة جديدة، عايزة أعلمه أو أشدد على معلومة علاقة زاوية الميل بمستوى أو بطاقة الحركة. كل ما كانت زاوية الميل كبيرة كل ما كانت طاقة الحركة كبيرة. عايزة أعلمه إن أنا هعمل مسار، أو المسار ده هحط فيه الكرة، إن أنا هحجم الكرة. الأول كانت بتتحرك على مسار كبير، ممكن تروح يمين يسار أو تتحرك، فالطاقة بتاعتها هتكون هتتوزع أو هتقل. لكن هنا هثبت المسار أو هركز كل طاقة الحركة في المسار، هحجمه يعني هخليه في مسار معين بحيث إن هو يسهل إن هو يصيب هدف معين.
كل ما زاد طول المسار وكل ما ارتفع هتزيد درجة السرعة. كل ما زاوية الميل زادت كل ما هتزيد السرعة، كل ما زاوية الميل قلت كل ما هتقل السرعة. همسك الأثقال، الكرات الخفيفة والثقيلة برضو، كل ما كانت الكرة ثقيلة ودرجة الميل عالية كل ما انحدرت بسرعة هخليه يصيب لي هدف. هل الهدف البعيد إصابته سهلة ولا صعبة؟ محتاج مستوى ميل، زاوية ميل عالية ولا زاوية ميل أقل؟ وابدأي استخدمي ألفاظ زاوية ميل، ارفعها لفوق نزلها لتحت. المستوى المغلق ده حركة الكرة فيه أسهل ولا حركة الكرة أسهل في المستوى المفتوح؟ مين أفضل، ده المغلق ولا المفتوح؟ وهكذا، ونبدأ نجرب مع الأطفال. هتحطي المستوى بتاعك وخلي الطفل يعلق بنفسه مستوى الإمالة في المستوى الأول، قولي له على الخط الأحمر، وثبتيها له من هنا بتيب، وخليه يمسك كرة ويبدأ يحركها على السطح المائل ويشوفها هتصيب. انا عايزاك تصيب الهدف ده ولا الهدف ده. طبعا لو انت بتحددي له الهدف اللي هناك، فشوف الحركه هتكون هنا افضل ولا هنا افضل ولا هنا اسهل ولا هنا اسهل ولا هنا اسهل، الثقيل اسهل ولا الخفيف. غير زاويه الميل، خليه هو اللي يغير زاويه الميل، يشيل من هنا ويحط زاوية ميل تانية أقصر اللي هي في الوسط على اللون الأزرق. دخل زاوية الميل بتاعتك وصوب على الكرة. الزاوية الميل دي بعيدة عن الهدف، لو أنا عايزة أصيب سهل ولا صعب؟ طب لو أنا عليت زاوية الميل دي وعايزاك تصيب لي الهدف اللي في الآخر وكده زاوية الميل بعيدة وعايزاك تصيب اسهل ولا اصعب؟ طيب لو انا عملت زاويه الميل كده على الاولى اللي هي لونها وردي وعايزاك تحط الكره وتدحرجها، اسهل ولا اصعب؟ وتصيب الاهداف. حطي المسارات، غيري من زاويه الميل، خلي الطفل هو اللي يغير زاويه الميل بتاعته، يحط الطويل يحط القصير يحط الاطول، ويبدا يدحرج الكرات الخفيفة والثقيلة عشان يعرف علاقة زاوية الميل بالسرعة ومستوى الحركة، علاقة طول الميل طول المنحدر بالحركة، وثقل الكرة يؤثر ولا لا يؤثر. نشوف مع بعض المعلمة مع الأطفال وتجربها وطريقة طرح الأسئلة على الأطفال. شايف أحمر؟ كل واحد يتكلم انا اقول يتكلم، اتفقنا؟ يعني انت شايف الالوان، شايف ايه تاني؟ خشب، وايه كمان؟ شايف الوان، شايف ايه تاني؟ هو قال شايف خشب والوان، انت شايفه ايه؟ شايفه المستطيلات اللي هي قصدك المستطيل ده ولا ايه تاني؟ ده ملون؟ طيب في مستطيلات تانية؟ شايف ايه؟ فين المربع اللي شايف؟ هو ده مش مربع ده مستطيل. شايفه ايه تاني؟ شايفه ايه؟ انتي غير اللي هم قالوا. ايه اللي شايفاه هنا تاني غير اللي هم قالوا؟ هم قالوا احنا شايفين الوان وشايفين مستطيلات وشايفين قاعده رجلينا اهي وشايفين لوحه. انت شايفه ايه تاني؟ انت شايفه ايه تاني هنا؟ ده في ايه تاني موجود انتوا ما اتكلمتوش عنه؟ ما قلتوش انتوا شايفينه رغم انه موجود. ايه؟ شايفين حاجه تانية غير اللي هم قالوها؟ مفيش؟ طب ايه؟ فتحات. صح كده؟ فتحات مستطيلة. تمام؟ بصوا. هنوقع كده الكورة. أنا عندي دلوقتي إيه؟ ده ممكن أقول إن هو هو صح. إحنا هنحطه في
زي ما انتوا قلتوا احنا هنخلي الكوره تتحرك فيهم. انا عايزه اعرف الفرق بين الثلاثه، بصوا الثلاث طرق دول ومين الفرق بينهم ايه؟ الكبيرة اللي فوق. انا عايزه اعرف الفرق بين الثلاث طرق. الأكبر. ها؟ مين هيتكلم؟ مين؟ أنا عارف. انت بتتكلم. طب احنا مش هنقول عليها صغيره، هنقول عليها قصيره. بصوا حطهم كده جنب بعض وانا هحطهم كده عشان انتوا تكتشفوا ان في قصير وطويل. ها؟ اسمهاش صغيره، اسمها ايه؟ قصيره. اوكي؟ دي اكبر، دي اكبر. بعرف احنا عندنا ايه؟ دلوقتي انا عايزه اعرف ايه الفرق ما بين ان انا احط الطريق ده هنا، خدوا بالكم الطريق ده هو محطوط هنا، وان انا انقله احطه هنا. في فرق ولا مفيش؟ في فرق. في نطلع على الكرة. واحد بس اللي هيكلمني قولي لي انت. لا ايه الطويله وايه القصيره؟ هي كده دي اللي نطلع عليها الكرة. مع الفتره. عشان هي طويلة وصغيرة. لا عايزه حاجه اسمها مفيش طويله، مفيش بنت معاكم شايفه دي دلوقتي قد دي. انا عايزه اعرف الفرق بين اني احط الطريق بتاع الكوره، المجرى اللي هتجري فيه الكوره، هنسميه مجرى عشان الكوره هتجري فيه، ان انا احطه هنا، ها، وان انا احطه هنا في الوسط. لا انا مش بتكلم في النص، انا بتكلم عايزه اعرف ايه الفرق. يعني احط المجرى هنا في الفتحه الاخرانيه، مش دي فراغ فتحه اهو، احطه في الفتحه دي او ان انا احطه في الفتحه دي. ايه الفرق؟ في الفتحة اللي تحت. انا مش بختار فتحه. ايه الفرق بين اني احطه هنا في الفتحه اللي فوق وان انا احطه في الفتحه اللي تحت؟ عشان الفتحة اللي فوق بتخليها كل مفتوحين، والفتحة اللي تحت بتخليها شفتوا بقى؟ هنا كده مش بقى بتقولوا لي لا هي كده بتبقى طويله وكده قصيره، انا بقيسها اهو، انا هحطها هنا واشوف طول اهو. اهي طوبه اهي. طب نجرب كده نحطها هنا اشوفها قصرت ولا لا؟ اهي. تعالى انت امسكها كده شوفها قصرت. قيس قيس من اول هنا. قصرت؟ تعالى تعالى شوفها قصرت ولا لا؟ قصرت؟ ما قصرتش؟ تعالى قدامي. هي دلوقتي طول صح كده؟ انا هطلع دي واحطها دي. سيبها اللي حصل. يبقى احنا مش بنقول انتوا فاهمين بس مش عارفين تقولوا. هي ما قصرتش، لكن زي ما انت قلت ان انا لما بحطها فوق هنا بتبقى كانها واقفه، لكن لما حطيتها تحت على الفتحه اللي تحت بقت ايه؟ بقت ميته. ميته. نجيب الاولانيه كده، دي بتطلع ايه؟ بصوا ها؟ ايوه دي زي الصحيحه. انا لو عملت كده ها؟ ايوه بقت نايمه، يعني الميل هنا قليل. طب انا لما بعمل كده الميل بيحصل ايه؟ بيزيد ولا بيقل؟ بيعلى، يعني الميل بيزيد ولا بيقل؟ بيزيد. خلاص افتكرنا اللي عملناه هنا لما كنا بنرفع وننزل كنا هنعمل ايه هنا؟ انا هحط دي كده، هحط دي هنا، هحط دي ايه اكبر ميل موجود عندي؟ الميل ده. طب انا هسأل سؤال بقى، ركزوا قبل ما تجاوبوني. لو انا دلوقتي همسك كوره وهخليها، لو قلنا ده الطريق بتاع الكوره هنسميه مجرى. مجرى او ايه؟ او طريق اللي الكوره هتمشي فيه. دلوقتي الكوره بتاعتي
ولا من الميل ده ولا من الميل ده؟ هتنزل مسافة أكتر من المتر. هتجري مسافة أكتر؟ لو هتجري مسافة أكتر هنا؟ نشوف بقى. بعيد بعيد